اخوان، شوفوا من هسه اللي يطلع من هذا البيت بعد ما له اي رده، خليه يقعد يكرز جعبه ويظل بالبيت احسن، مو؟ هذا جويسم، يلا. يا سعدون، ايش بيك قالب خلقتك عليهم خطيه؟ جويسم ذولا يريد يطلعون بنص الحظر ويلعبون براحتهم، ابالهم هي السفرتحي، ما يدرون ذولا جماعة سعدون قطيه يتمشون هنا بس على مود يعدوننا. جا شنو انا وياك طراطير هنا ويتمشون بمنطقتنا؟ احنا ولا جاسمية، اكو واحد يعدينا ولك. يا معود، لا سمعهم ويهجون علي، صدق تحكي. يجوا اسم ما طول ذولا المسالين راحوا، خلينا نهجم على جماعة سعدون قوطيه، لان هم يتمشون بمنطقتنا ويريد يعدونا. افهم غير مرة. ولكن شلون نسكت لهم؟ كاتبين على الحائط جاسميه تبيع علوشه. شنو هي؟ امي جاسميه تبيع علوشه؟ اي وداعتك، وجماله على حائط خاتشي ام اللبن. انفضحنا وانشهرنا، انت قاعد تسوي اسكت اسكت. ما لك دخل، انا اعرف شلون ادبهم. ولك شوف شوف ذاك الزقيت يركض ورا امه ويصيح لام العلوشه من ورا ذولا الخايسين، واحنا ساكتين هنا. نروح. بسيطة، يلا يا ولك امشينا خلينا نتعارك وياهم. ما عاش اللي يندق بجاسمية. شوف جويسم، ذولا جماعة سعدون قوطية كلهم مصابين ويريدون يجون للحارة الجسومية على مود يعدون الناس كلها هنا، فاحنا لازم ناخذ الثار مال امي ونكتلهم قبل لا يجون يكتلوننا احنا. دخيلك هبل، واني مناعتي مناعة دجاجة، بس يجوا واحد يعدينا نعم افطس منه اول دقيقة. وداعتك جويسم، بس يجون هنا هم مصابين كلهم، يقولون قبل لا نموت نعدي الوادم كلهم ويانا. شلون تفكير شيطاني، يجون يعدوننا قبل لا يموتون. فاحنا هنا مناعتنا مثل ما قلت مناعة دجاجة، احنا كنا جسومين لان احنا كنا من جد واحد هو اللي جسيم، فاحنا نقتلهم قبل لا يجونا، لان احنا بساعة قوم نرعص بس واحد يعدينا. يلا ولك يلا امشي ابويا شبيه، يلا يلا خلينا نروح نعزرهم قبل لا يموتونا. ان شاء الله وياي RPG على مود اقتلهم بالمكان، انا متخاف لهم نية. ها تدري هذا RPG راح يسوي بي فايدة، راح يسوي بي فايدة هذا RPG. شو هم احرق كورونا بالنار مالته، هم كتل ذول العارات. عارات لو باردات. ولك هسه وقت تنكيت سعدون، وقت تنكيت هسه. يلا ولك تعارك، صار لك ساعة تدرم على راسي بس. يلا خلينا نجي، خلينا نجيهم. تستاهلون برئ، تتغدون خباثة وتتريقون خباثة وتتريقون نذالة. مو هيك جويسم، تتريقون خباثة وتتغدون خباثة وتتعشون خباثة. هسه واحد ما يغلط. وين هذا وينه؟ ولك ذولا جونا مجموعة كاملة، team كامل. حيل حلو وياهم ولك، حلو. هلا هلا قام يطشرون. خويا شد حزامك ورك. اخ تستاهل يا قنبلة الخباثة. هذا ما ادري قلب من، خلنا ناخذه. شنو هاي؟ حرامات صار عندي قلب ثاني اتحمل اسعد لفه. تعالوا لكم، تعالوا تعالوا. اليوم نعديكم. جويسم هذا اخوك. ولك سعدون واخر مني، واخر مني يا ولك، ولك خمامتك ولك، ولك طشرت راسي يا عمي. اخ ولك صديق كذبت. اشتعلت جاسمية، اشتعل ابوها. اخ اخ اجتني طلقة بخشمي. وكمان عليكم ولكم ترتعدونه شنو ولكم؟ ادري ولكم كاتلين ابهاتكم، كاتلين امهاتكم، هالقد خبيثين ويانا طايحين الحظ. الا ما طلعت تغارون من جاسمية لين حلوة، اطلع كلب بدك كلب. تغرق عند من ناس عجرام. اخ صبغنا بدمهم الشوارع. ولك جويسم من عديت يا ربك، ولك فنشني بساع فنشني. اخ ولك على كيفك. اشفيت اشفيت هذا اسمه مامي. يا عمي حقك، طالع على اخوك ما تموت، طالع على اخوك العار. بس يلا حتى لو متت هم ترجع يعني تعال. عار لو بارد. او تعالي وياك ما تموت شلون بيك؟ هاي صدق كذب يا معود. ربي الجاسمية ما ادري شو تخلفين. شنو ذا؟ بيك لك ما تموت؟ اخ. ادري بيك حار هسه شوية وترجع. قذر.